اسمها سرقة واللي يكون بيها سراق بعد. أقول يا شايح، أنا أتمنى أن أختك جازية ما تخلف لي ولد. تدري ليه؟ مشان ما يطلع سراق مثل خاله. أنا حسابي بعدي ما أخذته، بعده برقابكم مجروح. اي والله، يلا هنبر الحلال. على امرك يلا. يا عمي اسمع يا عوض، بلغ قرناس وكلامي تعداه بعد، انه بعد موتة مطلب ما له خص، ما له شيء عنده، ويبعد عن المجد للابد. هذا ما هو كلام عقال يا عساف. الله يرحمه مطلب، شاهد الله واشهد انا بعد انه اعطى بنته قبل ما يموت لقرناس. هم لالك كلام عقال، ها؟ ودك تسوي براسي خلل؟ على امن انا مجنون اكل بشروش؟ انا عاقل وانا اقول كلامي تعداه، وكلامي لك بعد انت عوض. اسمع، ان شفت قرناس بالديره هذه ترى نقطع راسه ومحساسه للابد. يا هم لالي، يا هم لالي يا المجد، انا مالي خص بيك. على مش تشبري انت دمي والحمي، انت عرضي يا بنت، وتدهد بيتك هذا وتسكري معي بيتك، تشربي من ميتي وتاكلي من زادي، انا المسؤول عنك. اسمعي اسمعي يا بنت، لا تشبري لي بعيونك وبسنونك الحين، لسانك هذا خلوه ينطلق، يصير ينطق. تقعد ببيتي انت من قرايبي، وما اسمح الوحدة من قرايبي تعيش عند واحد غريب. أنا ماني غريب يا عساف، أنا ما ظلمت أبوها يا عساف، أنا ما طخيته يا شيخ عساف، أنا ما خذيت بيته، أنت اللي خذيت بيته وطخيته وظلمته. إي ما ظل غير الغراب يحكي الحين، أنت غراب البين، ما تسوي غير الأمور الشينة. انت اطلع منها، اطلع منها، هذه قرابتي وبنت عمي وانا مسؤول عنها. القرابة تربطها النخوة والحمية اللي انت ما تعرفها يا عساف. انا يا شعيلة، انا ما اعرف النخوة وما اعرف الحمية، من هو اللي يعرفن؟ خاف الله انه قرناس هذا الشغلات اللي عنده بسيطة يا شعيلة، بسيطة يا بنت عوض. صاير لك لسان وتحكي بيه، وكاد اني تعلمتي الخباثة من المجد، لكن ان شفت قرناس بلعون غير ربطه من يديه ورجليه ودبره. وانت يا عوض، الايام بيني وبينك ظلك شاد على يد قرناس، وشوف وش اسوي بيديك ورجليك المقطعة المشبرية ورميت للجناب. الايام بيننا. ايه يا جازية، اخوك سارق بعد. انت وكت منه؟ ايه توكت، والحلال جبته من عندهم، وسبب غياب جروح لانه كان وراهم لحتى عرف مين هم. اويلي فضحتني يا اخوي، جازية سترك يا رب. هلمة يا جروح، يا جازية علامك يا جازية، علامك يا شايح، أشوفك ماخذ على بالك. يا فريج لا تلومني. على ويش يا رجل؟ شلون أقدر أوري وجهي العايد ولأختي مرتين ثانية؟ شلون؟ إي هذا هو الأمر اللي ماخذ على خاطرك لأجله يا رجل. الأمر بسيط، سيور جازية وعايد يرضوا عنك وينسى اللي صار، لكن الردية ما تنتسها يا فريج. هون يا شايح، هون ابسط وجهك للدنيا، الدنيا تنبسط لك. الحين خنش على النار واسوي كاسة شاي تعدل مزاجك. هون يا شايح. الله يرحمك يا مطلب ويعينك يا المجد. ويلها موت ابوها، ويلها خطيبها قرناس. يبا شلون قرناس يقدر يتزوج المجد وراه عساف؟ هذا اللي افكر بيه يبا، وهذا اللي محيرني.
الأمر صعب حين تفكر بيه يوبا. عساف شان حربه على قرناس، وقرناس يريد المجد وما يقدر، لأن أمر المجد بيد عساف. الساتر الله من تواليها. يوبا بلكي تقدر تحل الأمر هذا. شو حلها يا شعيلة والنار مشعلة ما بين قرناس وما بين عساف؟ ساتر الله من تواليها. مش براية حس الليلة ثقيلة وعيني طريدة من النوم. يا رب يا رب تعطيني خير هالليلة. أشوفها ثقيلة. وقعت يا قرناس الحين وكاد صرت بين يدي، ولزوم تجيني حبي على يديك ورجليك. اي مشان تزوج الخرسة، وان شانك انهزمت وجوبنت وفليت. اي وما تزوج المجد وهذا من عيني ومراد نفسي، يا تنهزم وبتنول اللي ببالك، يا تجيني وقضبك وكتفك على الجالين. انا مكتفك انت دمي والحمي. انت عرضه يا بنت، وتهد بيتك هذا وتسكري مع بيتي، تشربي من ميتي وتاكلي من زادي، انا المسؤول عنك. ان شفت قرناس بالديره هذه ترى نقطع راسه ومحساسه للابد. صدقت بشايح يا عمه؟ إيه بالله صدقت. وكشفته على حقيقته بعد؟ إيه، وأنا أقول اللي سرق البارودة شايح. من بيه غيره؟ الأمر ما يحتاج التفكير، وأنا خبرتي ذكية. تنق ذي الطير الطاير يا حسافة. أنا أدري إنك عارفة يا صبحة. إيه، وجازية تريد تزوجني لأخوها. مليح اللي انكشف قبل ما الخطأ يصير. إيه الحمد لله، ريت الله بيضة. وش هو شعور جازية الحين؟ مسكينة خجلانه كثير. ما تلتم يا جروح، خذ زوارها. بارك الله بيك، نسلم عليكم. مع السلامة. تدري يا شايح وش بخاطري؟ وش بخاطرك؟ خاطري بفرس تكون أصيلة واقتنيها، وكل ما ود أزهم مشوار أعتلي ظهرها. صدقني يا فريج إنها رايحة بخاطري. إن شاء الله إنها ما تروح بخاطرنا الاثنين. إن شاء الله. يا هلا البيت، يا هلا البيت. قرناس. السلام عليك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
تفضل يابا تفضل. بارك الله فيك، الله يزيد فضلك. مساك الله بالخير يا مستر. خذ خذ الصيد هذا. جبتهم لعمي مطلق. وينه؟ بشوف. قلت تعبان خلوه ياكل. مطلب الكريم خذ ودعته الله يرحم. عمي مطلب مات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. العمر لك المجد وانا العناج. انت امانه ان شاء الله نكون قد الامانه. اقعد يا قران اقعد يا اخوي. قول يا ابو شايلة. يا خير. انت تعرف وش الاحوال اللي بيني وبين عساف والمجد. انا طلبتها من ابوها مطلب الله يرحمه ولي نية بالزواج منها. زواج خير ان شاء الله، لكن عاد المجد ولي امرها عساف. ولي امرها عساف؟ ايه عساف من عيال عمها. اسمع يا ابو شايله، تزهم العساف في بيته وتقول له قرناس يطلب منك المجد. انا افهم بالوصول. يظله عساف ولد عمها من لحمها ودمها، والمجد شعر شاربه، ولهالسبب لزوم اطلبها منه. علينك قرناس، باكر باذن الله ازهم له. يا ابو شعيله بتي رجاك، تزهم العساف نوبه وثنتين وثلاثه بعد، لاجل ما يكون علي حق بلا مر هذا. يصير خير ان شاء الله. تدري يا جازية وإيش هو سبب زعلي منك؟ سبب أخوي شايح. هذا أنت عرفتي من غير ما أقول. يا عايد مدام هذا رايك، وش هو مقعدي عندك؟ لا يا جازية لا، أنت عزيزة علي وغالية عندي كثير، لكن لا تلوميني على ما بدر مني. وانا وشو ذنبي؟ انا اشهد انه مالك ذنب، لكن انا لا تلوميني. انا ما الومك، لزوم انك تقول هالجواب. توكلي على الله، توكلي على الله يا بنت الحلال. أصب لك قهوة يا عمي. لله يا عواد، أحسك من مرمر مثل الدفلة. تشرب شاي؟ لا شاي ولا قهوة، بري شاي. زين يا عمي مثل ما ودك. امشي لجنب شارك. السلام عليكم. هلا بعوض. هلا يا هلا بنسيبي، ما شاء الله مثل قمر 14. وين هالمدة ما بينت؟ يا عساف. عساف حاف يا ولد، من غير يا طويل العمر، من غير يا الشيخ عساف. اسمع يا عساف، أنا جاي لك من طرف قرناس. بس يكفي، فهمت ويش ودك تقول.
ودك تقول انه حقر ناس يتزوج المجد. ايه طال عمرك. هذه بعيده على شاربه. ما ظنيت الامر يتم. طال عمرك ما يصير توقف بوجه الزواج. ليه يا ولد؟ انا شيخ العشيره ولا اقوله لازم يتنفذ. الزواج ما يتم لو على قطع رقبتي. ما دون الحق دون، والحق ينقال سوى لك ولا عليك. افهم من جبابك يا عوض يا برهياهي انك تقف بصفهم. افهم اللي تفهم وطال عمرك. لكن يا عوض انت تعرف اني ولي مرها وانا الماينة الشاير، والزواج هذا ما يتم. هذا اخر جواب لك؟ اي هذا هو جوابي لك. اسمع يا عوض، وان دريت ولا علمت انه قر ناس فاتت ديره وما جيت تخبرني بالحال، ترى خلى البزر ياكل من خشمك. انت تهددني يا عساف؟ اي ههددك يا عوض. لا تحس بحالك فارس بلعون لو فكرت بالرحيل، ترى بيتك محروس. زين زين يا عساف. عم الشيخ علامك حرمتي مريضة ودي أشوفها يا عمي. حرمتك مريضة ودك تشوفها؟ نعم يا عمي. عواد. نعم يا عمي. عواد يا رب يا محبود يا ذا الجلال، يا واهق على الكل انت الوحيد. تشفق لنفسي تشفق لنفسي ثم تلطف بحالي، وتكشع ضبابا كل ما يولي عيد. الدهر عاف الناس وانتصى جاري، وخلى المصايب بحياتي تزيد، وخلى المصايب بحياتي تزيد. أصعب مصيبة أشوف موتي ودلالي، بيد وبش له ضمير يكيدي. عساف عساف يريد يعسفني ويمنع حبال، ويحرمني من المجد والهوى يغدى شديد. ما دمت أنا قر ناس، ما دمت أنا قر ناس وشوق إقبالي. لدعيك يا عساف مني شريت، ما دمت أنا قر ناس وشوقي قبال. لدعيك يا حساب مني شريدي. عساف يريد يذبح قر ناس، خايف إن قر ناس يذبحوا بالأول. إيه أمر الزواج يخصك، عساف ماله يد بيه، لكن لأجل إنه قرابة. صدقتي، أنا أشهد إن مظلة قرابة بينك وبينه، وبيننا وبينه بعد. أنا ما غير رأيي أبد يا عوض. لا تحيد عن الحق يا عساف، الحق راكبك. راكبني ولا ما هو راكبني، المهم عندي أنه يجيني قر ناس هذا حبي على يديه ورجليه وعقاله برقبته، وبين الناس يجي ويصل قدامي
ولا اشيل العقال من رقبته واحطه براسه وارفع راسه بيدي هذه، ترى نافع عنه واصفح كل زلاته. تريد يجيك على هالحال؟ تريد يسلم روحه؟ تريد تذبحه يا عساف؟ هذا اللي جالك يا عوض. يا عساف، اللي مثلك ما ينسن عليه عرف وعادة. أنت ولد لرحمة فرهود الله يرحمه، ليه طالع عكسه؟ أبوك كان سماح دماح، يكرم الضيف ويعفي عن المظلوم، ليه أنت بعكسه؟ عوض، أنت ما تسعي على وجهك، دليت أدبك كثير علي. اسمع كلمة واحدة، اطلع من بيتي ولا هين شواربك هالحين. زين يا عساف. زين يا عساف، سرحك بهالوجه مثل وجه الواوي، جاي تعلمنا الادب؟ ايش رايك يا شايح اشور عليك هالمشوره؟ وش يا اخوي؟ ايش رايك ان نضيف عايد لجن الريف؟ وش تقول؟ اللي سمعته يا شايح. يا فريج، هذا الشيء صار بعيد علي. صحيح اني اشتقت لاختي جازية، لكن ما اقدر اوريهم وجهي بعد اللي صار. يا رجل، شلون ما تقدر تورجيهم وجهك؟ وكاد اللي بفكري غدا. وش هو؟ انت نوبه قلت لي ان بي عند عايد بنت اخو ونفسك تتزوجها. نول حول يا فريج، قبل كان بيرجع لكن الحين ابعدت ركايبها. يا رجل، كل شي معطولة الروح يهون. زين زين يهون. هذا رأي جديد، ما بيمثله رأي. والليلة هذي هلزوم أنفذه. الصبر طال، جاي عبالي ازهم يم عساف واقضبه وطلع روحه بيدي. اي لا لا، انا ما كقر ناس، مو انت اللي تساوي هيك. عساف واحد سقيطه. لا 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 يقر ناس، جوز نعوض يقدر يقنعه. الامر ان جه بالساهل يكون ازين، وان ما جه بالساهل دبارة عساف عندي. والأيام بيننا يا عساف، وأنا قر ناس، ما خلصت الناس من شرك. يكفي يا عواد، اسمعوا يا الربع. تفضل يا شيخ. ودي اياكم تجيبوا لي بيت مطلب وتبنوه بحد بيتي. ليه طال عمرك؟ وليه تسأل انت؟ مثل ما اقول تسووا من غير سؤال وجواب. اسمع يا عواد. نعم يا عمي. ودي تجيب امك العجيز تحطها بالبيت، وانت وعيالك تظلوا ببيتكم. ليه يا عمي؟ اسمع علي، انا جبتك انت واخوياك تبنوا البيت بناية مضبوطة تكربوا الحبال زين، ودي تحطوا بيه مونة وتحطوا قدامه حطب وتحطوا قدامه شاتين ثلاثة من الحلابات وتكملوه من مجاميعه، وباكر تعرف الحقيقة ويشي. يا يوبا، كل العرب صارت تكره عساف من شين أعماله، الكل يتوذى منه. صدقت يوبا، ولزوم يتوقف عند حده، ولزوم العرب تشوف لها واحد غيره.
الله يستر. يا خير. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ودي يا المجد ودي أهرج معك كلمتين. زين يا المجد يبا قلت جاي. اسمع يا المجد، ما يصير تظلي عايشة هان، لطية هبيت عوض تاكلي من تالي زاده. يلا يلا معي لبيتك، تراني بنيت لك بيت ابوك الله يرحمه، حطيته بجنب شقي وخليت ام عواد الختياره تقعد عندك وتونسك. مري الله لم هدومك وامشي على بيتك. ها ها اقول لك ودك ترحلي على بيتك اللي بنيت لك اياه. لا تقعد تشبري لي غاد وجاي، يلا امشي على بيتك. ما هو على رايك، البيت انبنى ولا ينقص عليك تراني اكمله هنا. اسمعي يا بنت، لزوم ترحلي لبيتك وغصب عنك، تسمعي ولا؟ البيت له حرمه. اسمع يا عساف ودها شوي، ما يصير تدخل البيت وتاخذها غصب عنها. ما شاء الله عنك. اسمع يا عوض، انت بحدك انت ما لك دخل بين القرايب، هذه قرابتي وبنت عمي، لزوم اخذها واضبها ببيتي. لو حقي تدخل غصب عنك. انا جوابي مع المجد، ما هو معك انت. ها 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 تطرديني يا يم الفان؟ الحق مو عليك، الحق على عوض اللي ضابك ببيته. اما لالي دبارك انت وش عيله، وانت يا بلسان بلعون غير اوريك يوم تندمي بيه على كل اللي سويتيه. بسيطه يا عوض. يا ابو دحل لا ترمي حالك بالفراش، اللي يلزم الفراش المرض يركبه. هي على الكيف العين، لو هي على الكيف كان شفتيني هالحين بحد الأربعة. يوبا صحيح مثل ما قالت أمي، انشد حيلك ظلتي مشى بالبيت وحواليه. اي يا محسن، انت صار لك مدة وانت نايم بالفراش، الزوم انك تقوي عصبك. على الله اللي ببالكم هو دواي، لكن أنا خايف من شيء ثاني. وش هو يا محيس؟ العمر، العمر ولا ينعاي. أنا رجال كبير خذيت من عمري. يا أبو دحل أنت بعدك شباب وبعز شبابك، يا ذكر الله عليك لا تقول هالهرج. عز شبابي يا عمر، هذاك الأيام لا تذكريني بالماضي يا نعايم، الماضي ما يعود ولا يرتسلق وعود. اسمع يا غضيان، قول لعساف عوض رافض يسلم المجد وهي رافضة تجيه لبيت الجبر اللي بناه. زين؟ زين يا عوض. توكل على الله. عوذه عوذه من عساف. وراي الحين يبا، وراي بعساف. وش رايها وش رايها يا شعيلة؟ عساف صار لا يستحي على دمه ولا يخجل بعد. يبا ودك تطخي، احنا ما ودنا نطخه ولا ودنا نذبحه. صحيح يبا هو يستاهل الذبح. ايه لكن ما تيجي على يد المجد، تيجي على يد غيرها. عساف يترصد لي وانا اغراضي عنده، شلون اقدر احصل على العسل من سم الثعبان؟ يا رب يا رب تبعدني عن عثرات الزمان وتجنبني ويلاتها يا رب العالمين. عم هلك يبا. ايه
لا تهاب من المشي يا ابو دحر. انا خاطري بالمشي يا نعام. انا بالمشي كان بالمشي خير. تركيه يمه، خله لحاله. امشي يوبا. يا ابو دحل ظل تختم بالشقو حوالين البيت لجل ينتصب عصبك. ايه هذا انا تختم، تركوني. يلا عمهلك يوبا. عمهلك. مثل ما اقول لك يا اخويا قرناس، عساف لا ترجى منه خير ابد. رحت له اول نوبه وثاني نوبه وثالث نوبه يرفض، راكب راسه ومعند، ولو تدري وش يطلب مني بعد. وش يطلب؟ يقول الزوم انك تروح له فارع دارع وتحن رقبتك له. يخشع يخشع النذل. انا احن رقبتي له؟ انا ما احن رقبتي غير رب العباد. بلعوني عوض اللي مثل عساف، حين التاجر برجال تخسر بيه. جهد البلا يا عوض. تقول لي فزول من يم بيت عساف؟ قلت انك تفوت على المحرم. ايش تقول يا شايلة؟ محيسن مربى انا قاعد بلا محرم. اسمعوا، انا هان حوالينا البيوت الداره ما عليك هم مني. المخاطره ما هي محموده يا اخوي. يا عوض العين عليها قشه. احترامي لك لبيتك لا راح بتطلب، ولا روح لعساف واقضبه وجره مثل الشاه واجيبه هان واربطه قدامك، ولا ما اكون قرناس. بارك الله بيك، الله يكبر واجبك، لكن الحين فوت فوت يا اخوي. فوت يا قرناس، احنا خايفين عليك. يلا يا اخوي. زين اظن هان حوالينا البيوت ما عليك هم. من غضيان؟ الشيخ عساف يريدك بالحال. وش يريد مني؟ ما ادري. زين روح وهذا انا وراك. زين لا تروح يبا. اريد اعرف وش يريد. شعيلة دير بالك، توكل على الله، لا توصي حريص. انا حوالينا البيوت ما عليك مني. زين ايش رايك اخليك تزور بيت عايد وتشوف اختك جازيه؟ شلون ودي اشوف اختي جازيه؟ صحيح انك مخابون، اسرقهم وبعدين ازورهم. يا حيف والله. هذا الشيء اللي خلك بدل طول عمرك تهجم بالهرج بدون ما تفهم وش بدي اقول. انا ازهم يا معايد واقول له شايح مريض بالفراش صار له شهر واحواله ترده يوم بعد يوم. وبعدين يا الفهي؟ بعدين لس بد انهم يزوروك لاجل يتطمنوا على صحتك، والناس تشوف بعضها يا شايح، والميه ترجع لمنقعها. يقهرك بالله. وانت عاد تحسن معاملتك معهم لمده شهر واحد وتزوج صبحه ويصير عندك بيت، بيت زين ما هو مثل هالبيت المشم اللي ريحته ذبحتنا. صحيح انك بلاوي مصبره. ويوم انك تزوج صبحه، صبحة تأخذ حصتها بيت أبوها وبالمال وبالحلال، وانت تصير غني يا شايح. وانت؟ أنا ما عليك مني، أنا ساعتها اشتغل راعي عندك. صب لك هوا يا أخوي يا فرج. تامر يا شيخ شايح، تامر على خشمي. على خشمي يا شيخ شايح. حسحك تصدق حالك، هذا كله هرج الحين. انقلع جيب حطب هالحين ويفرج الله عودان. يلا يا هم لالي.
شيخ شايح. ما ادري وش يريد عساف من ابوي، وكاد لجلت ذهب يمه ويقول له ان شاف قرناس يخبره. ربطوني واتسقوني لجل تمنعوني بالمكان اللي منعتوا بيه قرناس، مثل ما قالكم عساف. يا حيف والله، يا حيف على الرجال اللي ترد على واحد مثل عساف. عساف يلعب بعقولكم، يقولكم شرق وتشرق وغرب وغرب. يا حيف والله. نهو يبا يبا. سلام عليك. اسمع ابوي، ابوك يعود الليله يا شعيله. ما عليك تطمني. قرناس رجعت ابوي منهوب. ما ادري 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 يا بنت الناس، لكن صوتك مثل ما علمتك الليله يعود. خذي احترج الجنازه. هذا المكان صار للممانيع. ما تلومنا يا عوض، هاي اوامر عساف. عساف؟ بعدكم تردوا علي؟ حاسبين له حساب؟ عساف جاهل ويا مبشع حكم الجاهل. فوت فوت. ايه افوت، ليه ما فوت؟ فات واحد من قبلي رجال اسمه قرناس شهم، انا ما احسن منه. حرصه زين يا نصار. ليه؟ ومنعه. ليه؟ انت بعد شهر يا ام التان؟ يلا قدامي على بيتي. يا هم لالي يا هم لالي، وتسحبي على الشيخ عساف بعد بارود؟ يا خساره يا خساره. وتدري انه عمك اللي متحاميه فيه عوض، انه مربوط عندي بديه ورجليه، ودخله يضل مربوط عندي لما يموت كبت. انت متفاهي ومفتخر باعمالك الشينه؟ يا ويلك من يوم ينتظرك. يا ويلك يا ويلك يا ويلك. وهذا ام التان اللي طول النهار بس تسولف وتحكي، تنقل حكي، هذا لسانك مقصوص وتنقل حكي، كيف لو لسانك مالت؟ بلعور غير تسوي البلاوي. بعدشن ما تعرف ان عساف، انا الشيخ عساف، ما يغير انه سود الليالي. دبارشن عندي. غير من وجهي. اغور. وعوض عندي. يا قرناس، هذا رجل ضعيف ما له حيلة. يحيف عليك، لحقت بيكم تمنعوا الرجل. يحيف والله. وش ذنبه هذا؟ هذا راي عساف. وش يريد من وراه الراي؟ عساف راعي كذب. اسمع يا نصار، روح الليلة على بيتك. زين. اسمع، باكر مع الضوء تلفي هانة وتلقى ابو شعير ابن كان. زين زين. حذرك تعلم احد. لا لا مثل ما علمتك. زين زين. يلا انقلع. اذبحك من الوريد للوريد يا ولد. فكري اخوي فكري. اي ما مالك؟ كلب عساف. خذ احذرك. ولا حل جيت وانا اخوك. شوي شوي. خلك هان هان. يا رجال، المثل قال من دور لقى، بلك على الله ان قرناس يعود على يديكم يا الربع. ان شاء الله يبقى ان شاء الله. توزع ناس يشرق وناس يغرب بكل الجهات. ما شيء على الله بعيد. اي بالله يا ولدي، ما عليه شيء بعيد. مكسور الخير يا قرناس، ما قصرت والله. لا تشكريني يا بنت الناس، هذا واجب علي. الله يكبر واجبك يا قرناس، بارك الله بيك، لأنك ما قصرت. يبا، ليه ما نرحل عن عساف ونخلص من شر؟
يا شعيله يا بنيتي، ما نقدر نرحل الحين الا بعد زواج قرناس من المجد، وانت تعرفي يا ابوي انه امر هذا الزواج مرهون بموافقه عساف. اقول يا ابو شعيله. يا خير. انا رايي باشر مع الضوء اتعود لما كان منعك. ليه؟ لجل عساف ما يشعر ان ابوك مو هو بمكانه. وانت ما عليك، انا بالليل اقوطه وافكه واعوده. يبه يا شعيله، الجوع ضارب طنابه، اعتمدين لنا بعشا. تكرم يا ابوي، انت وضيفك.